هو هو علينا يا سنين، لك ضل قلبي وشك هيك، بدي ضل قلبي وشي وهيك حركات لا عاد تعمل ابدا ابدا، عيب. حركات شو لك اختي؟ كيف بتلطش البنت وهي واقفة معي بالجامعة؟ شو فيها يعني اذا لطشت البنت؟ قلبي من جوا مات انا، وبدي بنت من الله هيك تجي وتخلي هالقلب يعيش عاد. قلبك مات انت تموت ما اختلفنا، بس البنات صار يحكوا عليك، شو عم يحكوا عني ليش؟ صار يقولوا اخو ياسمين نسوانجي وفلتان وشايف حاله بعضلاته، هن هيك قالوا عني، شو علي انا بورجيهم. لا اوعك تقرب صوبهم، الي معهم مصلحة، وربي بعرفك انت مصلحجية، شو لك مصلحة معهم؟ لك يا دب، نحن دراستنا طب ولي مصلحة معهم بالامتحانات، امتحاناتنا كثير صعبة. يا عكروشة والله ما كنت بعرفك هيك. لكن وبعدين يا فهمان لا تنسى انت عم تدرس فن وتمثيل، بكره بالايام رح تصير مشهور، شو رح يقولوا عنك الناس؟ يا كيف انا هيك نسيت؟ اهبل مو بايدك، شو بدي احكي معك انا؟ خلص معناتها من هلا ورايح رح اضرب نفسي وما اتحكى بالبنات. قومي صار لازم نروح على البيت، تاخرنا. نروح على البيت، ما بدك تطعميني شاورما؟ شاورما شو ما معي مصاري. اف يا ربي، دوما معك مصاري انت؟ غير 50 ليرة تاركها لبكرة. خلص من نيتك على حالك، هلا باخذ من ماما وبشتري لحالي انا، تضرب. ماشي من نيتي ولا على حالي، خلص. فوتي بشر تزلي باخوك بدك منه شاورما وغيره. اصلا انت تستاهل وحده تزلك. ياسمين وين عفش البيت؟ معقول بابا ماما غيروا البيت وما خبرونا؟ لك لا ولو معقول يغيروا البيت وما يخبرونا؟ بابا، ماما، يا ماما. ايه شو بكن عم تعيطوا لك اولادي؟ ليكو بابا، بابا انت لهلا نايم؟ بس يباو ليك طلب منك لامك، فعلا كنت بتجرع تمطلع البنت لامها. شو بابا وين عفش البيت؟ امك باعت عفش البيت كلياته. الله بس ما تكون باعت لي رانيا وانا بالحمرة. وليش امي باعت عفش البيت؟ ما فهمت. باعتها بدها تشتري سيارة. oh my God، ماما بدها تشتري سيارة ليش؟ غيرانة من جارتنا ام عبادة ليش معها سيارة؟ يا ربي دخيلك، ماما من يوم يومها غيورة، ما لها الا تغار من جارتنا ام عبادة؟ مع انه ابنها كثير حلو. شو قلتي وليه؟ لا ما في شيء، عم اقول انه والله الجو برا كثير حلو. وين امي هلا بابا؟ امك طلعت على بيت اهلها وقلت لها ما بترجع وانت عفش البيت معك كامل مكمل، ولهيك رح ترجع وتجيبه. وشو اللي مخليك متاكد انه رح ترجع مع عفش البيت؟ طبعا رح ترجع لانه امك ما بتحسن بلا ريحتي. ان شاء الله ترجع، الله يسامحك يا امي على العملة. ما لقيتي غير تغاري من جارتنا ام عباده بدك تشتري سيارة؟ إيه نحن اكل ما معنا ناكل. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم يا ياسمين شو انك قليلة ذوق، دقي لامك وشوفي وينها بسرعة. البيت بلا عفش ما بنسكن اساسا. ماشي رح دق لها لماما. نعم شو صار اذا قلت ابنها حلو؟ يا ماما وينك انتي؟ بسرعة تعي على البيت، والله اذا بكون رايح العنينير لانتحر من فوق التنكة. جاية؟ يلا ناطرتك تعي بسرعة، بس لا تنسيني قلم الحمرة لانه والله ماما كثير مكلفني. عطتني يا رفيقتي. يلا بسرعة بسرعة تعي. ناطرتك ماما، انا كثير جوعانة وهذا اخي سردار ما طعماني شاورما وانتي بايع عفش البيت كلياته. الله يسامحك يا ماما على العملة. حدا قال لك تغاري من جارتنا ام عبادة؟ بس الله يخلي لها ابنها قديش حلو. ليه ماما؟ لا لا ماما معمول شو كان اسمه؟ الجو اليوم كثير حلو، انا وسردار قعدنا بالحديقة اليوم وتناقشنا. يلا بسرعة بسرعة ناطرتك حبيبة قلبي. يا رب يكون أنينير موجود، صاير منظري بيشبه الكل. يا الله. سردار، ياسمين، يا اولاد وينكم؟ تعالوا جبت عفش البيت كلياته وبرا بالسيارة، زقونا لجوا بسرعة لأشوف أبوكم. يلا وليك انت وياه. والله اشتقنا لهالبيت. سردار، يا زوجي. ايش ايش هيك حدا بدخل على الثاني، دق الباب وليه؟ اسفة زوجي دخلت عليك هيك بس فكرت في عندك نسوان. فكرت في نسوان؟ رجعت عفش البيت ولا لا؟ حبيبي يا ابو سردار جبت عفش البيت كامل كامل، وعن جد توبة وبعتذر منك كثير كثير، ما بعيدها. كثير منيح. اسمعي يا ام سردار، هي اول مرة واخر مرة بتعمليها، وهي شغلة الغيرة من جارتنا ام عبادة وغيرها بتبطلي لي اياها، فهمتي ولا لا؟ لا لا توبة يا ابو سردار، اساسا ما دغار مننا جارتنا ام عبادة، اساسا نحن جماعة فقراء وما لنا قدرة نشتري سيارة، لهيك خلص بنروح على رجلينا وبنجي على رجلينا. ايه منيح اقتنعت انه رزق من رب العالمين، روحي شوفي بنتك ليش زعلانة. انت زعلانة؟ إيه ماشي يا ابو سردار حبيبي لا تاكل هم، والله انا برضيها. طبعا مالي اكل هم، عم باكل البرازة اللي جبتي لي اياها. تعي ليه ياسمين؟ من ورا وشك الاسود كنا رح نطلق، شبك زعلانة؟ الله يسامحك يا ماما على العملة، رحتي بعتي لي انينير وانا اخذتها هدية من رفيقتي. زعلانة على الانينير ومالك زعلانة امك تطلق؟ امسكي، جبت لك قلم حمرة، تحمري فيه ولا تشبعي. ها هلا كحلتيها يا ماما. شكرا كثير لك حبيبتي. يحرق حريشك يا ام عباده، حدا قال لك تغيظيني بالسيارة؟ كنت خسرت بيتي واولادي وزوجي وخسرت حالي كمان. الحمد لله مرقت على خير. الله يسامحك يا ام عباده ويرزقك، وبطلت اغار منك وتوبه اني اغار منك اساسا. انتوا يا حبايبي القلب اذا عجبكم هذا الفيديو اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، ما بقي شيء نوصل 5000 مشترك. بحبكم كثير، كان معكم عنكم ابو سردار والى اللقاء. bye.